السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير. نتمنى هذا الفيديو ديالي يلقاكم وانتم في اتم الصحه والسعاده. اليوم جبت لكم واحد الوصفه علاج زوين بزاف للناس اللي كتعاني من الكحه، ما كتبغيش تبرى منها. وهذا الدواء هذا ماشي غير الكحه، كيداوي عده امراض، مجرب 100%. هذا الدواء استعملوه الناس نتاع لازم اللي فيهم الضيقه، الربو، والله العلي العظيم، ورماو ديك الرشاش اللي كيديروه ما بقاوش كيديروه. هذا الدواء كيحل العروق نتاع الجهاز التنفسيه كامله، كيحيد ديك الخشخاشه من الصدر، كيحمي فعلا حتى اللي ما فيه والو، كيحمي من ضربات البرد القاسيه اللي كتجي، النزله نتاع البرد كتجي قاصحه بزاف، وكيبقى الانسان كيكحب واحد المده كبيره، وكيبقى الصدر ديالو تعبو بزاف. فهاد الوصفه هذه رحمه من رحمه الله. وهذه الوصفه هذه اللي هي فيها التين، والتين مذكور في القران، وكل ما ذكر في القران فهو علاج ودواء. انا مجربه هذه الوصفه هذه، غزاله بزاف. هي ماشي غير الكحه كيف قلت لكم، داروها صحاب الضيقه ورماو ديك الرشاش اللي كيديروا نتاع الضيقه، ويعني غزاله مفعول ديالها زوين، كتصلح لهشاشه العظام اللي عنده نقص في الفيتامين دي. هذا هو التعويض ديالها، يعني كيعوض كيرجع فيتامين دي. فهو غزال هاد الوصفه البنات، زوينه بزاف، نتمنى تجربوها في هاد البرد. فهي علاج بنادم يبقى كيمشي للفرماسيان ويجيب كثره الادويه بلا فائده. هذه البنات صدقوني وصفه غزاله، ما غتخسروا عليها والو، يعني ماشي شي ما كتكلفش بزاف. كنا نجيبو كيلو ديال الشريحه كيف كتشوفوا الشريحه، ومسحتها انا، مسحتها مزيان، مسحتها بفوطه فازقه، وعاودت لها بمنديل نقي ناشف، وبقيت كنحل وحده بالوحده ونشوف شنو فيها لداخل. ضروري البنات ما تنقيو وتشوفوا شنو لداخل. كنحلها وندير فيها درس ديال الثومه، الثومه الحمراء، كتقشروا الثومه وتحشيوها في كل حبه ديال التين بحال هذه الطريقه هذه كلها البنات. قد الشريحه، قد الثومه، كل حبه نتاع الشريحه محشيه فيها درس نتاع الثومه. هكذا البنات تعطيوها شويه الخاطر وتعمروها بحال هكا بالثومه. كتجيبوا برمه او كوكوط طنجره الضغط، وكديروا فيها شويه د الماء، وكندير فيها شويه ديال الزعتر. علاش غادي نبخر هاد الشريحه هذه؟ غادي نبخرها على الماء فيه الزعتر، وغادي نديرها البنات هكا قدامكم تبخرها. غادي نسد عليها البنات ونخليها تبخر. ملي تصفر الكوكوط نخليها ربع ساعه، الكوكوط تصفر عليها، وغادي نحلها وديك الساعه ونكمل معكم الطريقه ديال هذه الوصفه. هذه الوصفه يا البنات رائعه بزاف. دابا بعد ما تفورت الشريحه ديالي مع الثومه، ها نتوما كيف كتشوفوا راها مازال سخونه، خصني على هكا سخونه نطحنها. نخويها في الروبو. هذا الروبو هذا اللي كنطحنوا فيه الكفته، البصله، الخضر، اللي عنده نتاع الكهرباء يديروا، اللي عنده نتاع اليد يديروا. غادي نطحن ونرجع معكم. غادي نزيد له زيت الزيتون، كاس نتاع زيت الزيتون. ضروري تطحن وهي سخونه، هاد الشريحه ضروري تطحن وهي سخونه هكذا باش كتطحن مزيان. كنعمرها في واحد القرعه تكون محكمه الاغلاق بحال هذه، قرعه
القرعه تكون طبعا منظفه ومعقمه، نعمرها مباشره بعد الطحن ديالها في هذه القرعه هذه. شتي البنات راه كتطحن ما كتبقاش كاع باينه ديك الثومه، كتطحن معاها. هو السر باش كتطحن مزيان وتولي بحال هكا، طحنوها وهي سخونه، غير تنزلوها على النار طحنوها، تخليوهاش تتبرد. هذا هو البنات ماكله ودواء كيف كيقولوا، غزاله هاد الوصفه، جربوها. هاد الوصفه هذه كيف قلت لكم راهم داروها الناس نتاع لازم ورماو ديك البخاخ اللي ما كيقدروش يتمشاو يخطيوه، كيتمشاو هما كيديروه مساكن. فهاد الوصفه هذه والله هناتهم من ديك البخاخ الناس اللي جربوها، غزاله بزاف، كتحمي من داك النزلات البرد. كيف قلت لكم الكحه، ديك الكحه المزمنه ما كتبقاش، ديك التخشخيشه في الصدر ما كتبقاش. قلت لكم علاج لهشاشه العظام، كتعوض فيتامين دي، زوينه المصران اللي عنده القبض في المصران، زوينه بزاف، كتنقي الكبده. وانتم عارفين الفوائد ديال التين، وزاد عليها الثومه وزيت الزيتون، فهي التين والزيتوني وطور السنين، فهم هاد الحوايج كلهم مذكورين في القران. علاج غزال بزاف، نتمنى تجربوها ونتمنى الشفاء للجميع، كاع اللي كان يمشي مرض الله يشافيه. كنشكر الاخوان اللي التحقوا بالقناه ديالي، كنشكرهم جزيل الشكر. كنشكر اخواني الجزائريين، المصريين، العراقيين، السوريين، اللبنانيين، الدول العرب كلها كنشكرهم بزاف. الاخوات والاخوات، خوتي وخواتاتي كلهم اللي انضموا معايا وكيشجعوني، شكرا بزاف. بكم كنحس عندي واحد العائله واحده اخرى كبيره، وطبعا على راسي من فوق خوتي المغاربه. شكرا بزاف. كنتمنى اللي مازال ما اشتركش في القناه ديالي يضغط على الزر الاحمر، هذا طبعا فضل وليس امر، باش يوصلوا كل جديد. وشكرا بزاف، نتمنى تجربوا هذه الوصفه وبالصحه والراحه. الفيديو اخر ان شاء الله.